وانا بعمل بروجكت على فيسز اوف ايجيبت، الناس كان اول سؤال كانت تسالها لي ازاي بتاخد الصور دي، ازاي بتصور الناس دي وتحطهم في لوكيشنز معينه دي وبتاخد البيكتشر. هي كلها عباره عن كوميونيكيشن. هي انا مبدئيا مش باخد الشخص واصوره على طول بالكاميرا، بسيب الكاميرا، بسيب اللايتس بتاعتي وبكوميونيكيت معاه. اول حاجه هو في كوميونيكيشن ما بيني وبينه، عشان هو اتس بورتريت، انا بصور بني ادم، هو شخص في باك جراوند، في هيستوري، لازم تعرف الهيستوري دي كلها عشان تعرف في الاخر تدايركت على اساس انت ممكن تطلع هيز ستوري في الصوره. هي في الاخر end of the day هي مش فيديو، اتس ا بيكتشر، هي صوره، والصوره دي المفروض تعبر عن كل حاجه عن الشخص اللي انا بصوره ده بورتريت. فاهم حاجه عندي الكوميونيكيشن. انا بروح اللوكيشن، بسيب كل all my gear في حته، بروح اللوكيشن ده، بقعد 3 ايام مع الناس، بخش في المدينه، بمشي لوكيشن في لوكيشن، بتعرف على الناس اكتر and then I start to talk about them في موضوع ازاي ناخد صور، ازاي ناخد، طب بص احنا عايزين ممكن ناخدك في لوكيشن معينه، وهنا بعرف اكتر الباك جراوند او الستوري عن الشخص ده، فممكن احطه في لوكيشن يقدر يعبر عن الصوره much better than just taking a picture وياخد صوره وخلاص. So I always tell myself ان انا مش photographer قوي as much as انا storyteller. I love to tell stories of these people. بعبر عن الستوريز بطريقه one picture, one pose, one look at the camera and that's it. So 90% من البروسيس بتاعتي هي الكوميونيكيشن مع السبجكت اللي قدامي. And that's the secret ingredient بصراحه. يعني انا مش شايف اي حاجه غير هو ده the best option to have the best portrait photography in your photography sessions. For example أنا دلوقتي لما رحت أسوان I had no idea أنا هصور مين هناك، ف I had to understand مين اللي هشوفه. So that's another advantage. إن الموضوع لما نروح هناك تتعرف على الناس، هتعرف تختار السبجكت بتاعك اللي أنت عايز تصوره، عشان أنت من end of the day أنت بتروح على اللوكيشن ما تعرفش أي حاجة عن اللوكيشن خالص except إلا بقى أنت داخل على الإنترنت وتعرف الشخصيات المعينة، بس أنت رايح على اللوكيشن unknown، لسه هتصور الناس دي كلها. فقابلت أحمد الفرة اللي هو راجل بتمساح which is my favorite picture. and لما قابلته في الأوضة كان شخص كسوف جدا، وكان قاعد وكان بيتفرج على ماتش كورة عشان هو كان حبه قوي في الكورة، غير الشخص اللي أنا صورته. هو عشان ده الحتة اللي هي في البورتريت، ازاي تاخد الستوري وتحطها في الصورة. إن أنا لما شفته في الأول ما كانش الشخص اللي أنا شفته في الصورة أنا صورتها في الآخر. فلما قعدت معاه أكتر وقعدت أفهم منه شخصيته عاملة ازاي أكتر، لا بالعكس هو he's a very شخصية قوية جدا، شخصية very brave. والصورة لما صورتها لما هو ماسك تمساح اداني full picture of أحمد الفرة. هي دي الكونتراست بتاعت الصورة نفسها اللي كنت عايز اطلعها منها من أحمد الفرة. غير ما كنا قعدت مثلا اصوره في اي حتة، طب ممكن أحمد اقف هنا واصوره، ما كانش هتطلع حلوة زي ما صورته في الصورة اللي انا خدتها بالتمساح. حاجة تانية مهمة قوي برضو لما تيجي تخش على أماكن اللي أنت تعرفهاش أو لسه جديد عليها، سواء مصر أو مش في مصر، العادات والتقاليد. أنت لازم تحترم قوي الكالتشر عشان تعرف تكسب الناس، وعشان تعرف تصور. the more أنت بتكسب الناس the more أنت ممكن تاخد صور أكتر. وأنا في south of Egypt مع tribe اسمها بشرية، قعدت مع مجموعة شباب وهم كانوا قاعدين معايا، وكنت بتكلم معاهم عايز اخد منهم صورة جماعية مع بعض. في الأول اداني زي كوفي بتاعتهم، القهوة بتاعتهم very strong coffee، فشربت واحد، بعد كده عزموني على مرة تانية، شربت التاني والتالت. أنا كنت لازم آخد، ما كنتش ينفع أرفض، عشان ده زي ريسبكت لأي حاجة هم اديها لي. لازم أي حاجة من جيفت من هم اديها لي لازم أنا آخدها ب open heart، وآخدها منه بطريقة لذيذة قوي. وبس اخدت البيكتشر وقعدت هم قاعدين يرقصوا قدامي ويعملوا زي دانسينج الكالتشر بتاعتهم. بعد كده اخدت الصوره الجماعيه بتاعتهم. ف to get these pictures portraits especially في الاماكن اللي هي الحته اللي هي culture tribes، حته very closed، لازم تبقى الموضوع تبقى easy going. خبي حاجتك، respect the culture and take that storytelling. لو ما كنتش في السيتويشن كان في حته disrespect يقول لك طب خلاص انا مش عايز اصور معاك او مش عايز اكمل معاك الصوره دي. The camera it's a tool. هي a tool to get that great picture، بس برضو it's very necessary to keep the right choice of camera. I was using A7R Mark IV with my GM lenses عشان اطلع the most highest quality of image
عشان انا ما اروحش الاماكن دي كل يوم. It takes a lot of time and money to go to the location عشان اصور الناس دي. ف having the best quality, high resolution عشان if I عايز اعمل gallery, عايز احط post my projects in bigger places, عايز crop. Having my A7R Mark IV 61 megapixels, it's a really good, amazing camera for me as a portrait photographer. And that's why I shoot. I love telling stories. Each story is like an open book, our curiosity of reading different stories, different books. The people اللي قدامي أنا بصورهم, they give me inspiration, they give me hope, and they give me حاجات كتير جدا وأتعلم كتير قوي من الناس دي. This is another way of telling my stories, is showing that my passion and my love to photography, and that's why I shoot.